ازيكم عاملين ايه؟ بسم الله، نبدأ وصفة جديدة. نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النهاردة هقول لكم ازاي ماما بتعمل احلى شوربة عدس، وتفضلوا بقى ماما هي هتقول لكم الوصفة، وهرجع لكم في اخر الفيديو. السلام عليكم. النهاردة هنعمل شوربة العدس. وصفات بسيطة جدا. آم، عندنا هنا هوت كوباية وربع عدس أصفر مغسول كويس ومحطوط في الحلة. عندنا بطاطساية متوسطة، بصلاية متوسطة، كلهم متقطعين سلايز، شرايح. عندنا طماطمتين، عندنا جزر صغير، يعني ممكن نقول جزرة متوسطة. ولو الفصوص الثوم كاملة هنحط 5 فصوص. لو مفروم زي اللي عندي اخدت حتة وهتضاف للأكل. في ناس بتحط الشعرية، وفي ناس ما بتحطهاش، دي حسب الاختيار. وفي ناس بتحمصها، وفي ناس بتحمرها في سمنة. انا رأيي يعني حاليا ان احنا نحمصها كصحيا وكتوفيرا للخامات يعني. وبرضو في ناس بتعمل شوربة العدس من غير اي الامكانيات دي كلها، بتحط عليها بصل وثوم فقط لا غير. فاللي يريحكم، هي احنا بس بنضيف لهم قيمة غذائية للاولاد. ونبتدي الوصفة مع بعضينا. هنحط الكوباية ونص عدس في الحلة، وهنحط عليهم بقية الحاجة. بسم الله. حطينا المكونات، وبعد كده هوت غطيناها بالميه كامله. يعني هي مش مقياس ان احنا نحط كوبايتين او 3، لا، نحط الحاجه بالميه. وبعد كده هوت هنعلق عليها في تكه كده يا جماعه، هقولها لكم. بحيث ان العدس دايما في المعتاد بيعمل انتفاخات في البطن. فعشان نقلل الانتفاخات ديت، نشوف مع بعض هنعمل ايه. دلوقتي التكه اللي انا قلت لكم عليها بخصوص الانتفاخات. بصوا يا جماعه، العدس في المعتاد مع البصل والثوم بيعمل الريم ده كله. الريم دوت هو اللي بيساعد على انتفاخ البطن. احنا هنشيله. ده هيفرق جدا يعني، وهتشوفوا ان شاء الله. هنقعد كده حوالي نص دقيقه، انها هتفضل تتكون كده شويه قبل ما نوطي عليها. كده شوفوا يعني، مبدئيا خلاص دي اخر حبه. احنا دلوقتي هنوطي آه عليه. هياخد حوالي نص ساعة وهيبقى زي الفل، بحيث ان احنا نضربه بالهاند بلندر. خلاص. خلاص كده يا جماعة، كده هنغطي وهنوطي عليه ونعمل التايمر. عملنا التايمر تلت ساعة. احنا ليه بنعمل التايمر يا جماعة؟ يعني هي ست البيت اللي هي واخدة على شغل المطبخ او متفدكة فيه، خلاص بتبقى عارفة المواعيد ومنتبهة له. احنا انا دايما بحب اقول موضوع التايمر دوت للبنوتات الجداد اللي داخلين المطبخ او العرايس الجداد، علشان ممكن يكونوا مش مركزين. جرس التايمر ده هيفكرهم ايه ده، في حاجة على النار، ده اطفي يا طب اوطي طب اعمل. فخلينا في البداية كده هوت مع التايمر احسن. ظبطناه على تلت ساعة، وبعد التلت ساعة ما تخلص هرجع لكم. دي منظر الشعريه بعد ما احنا حمصناها. زي ما قلت لكم، ممكن تتحمر بسمنه، ممكن تتحمص بس. يعني بس انا بفضل التحميص، خاصه صحيا، وخاصه لبتوع الدايت ولتوفير اي ماده دهنيه، سواء كانت سمنه او زيت او زبده حتى. فانا حمصتها هي بالشكل دوت. خلي بالك الشعريه غير لسان العصفور. لسان العصفور ممكن تاخد وقت يعني على النار عقبال ما تتحمر، لكن الشعريه يعني غداره. هوا ممكن انها تتحرق منك، فلازم تبقي عينك عليها وواقفه عليها، يعني مش تروحي تعملي حاجه وترجعي لها. فاتحمصت، وهنشوف اصلا هنحطها امتى على العدس.
اول ما يستوي طبعا الكلام دوت واحنا عملنا الشعريه والعدس كان على النار. عشان بس ما اطولش الفيديو عليكم. لما العدس يستوي هنقول لكم الدنيا هتمشي ازاي. دلوقتي بعد ما عدى تلت ساعه على العدس استوى. انا هعمله دلوقتي بالهاند بلندر. هخلصه وهرجع تاني على اساس بس الصوت ما يدوشكوش يعني. هطحنه بالهاند بلندر ونرجع مع بعض. دلوقتي بعد ما عملناه بالهاند بلندر ده هيبقى شكله. بس الملاحظ ان القوام تقيل شويه. هي في المعتاد ان شوربه العدس بتبقى اخف حبه. مفيش اي مشكله. هنزود حبه ميه للتخفيف. يعني هنحط الكوبايه كلها افضل. وخاصه ان كمان لسه هنحط الشعريه. فده هيتقل معانا الدنيا. القوام كده حلو قوي مظبوط. لما تبتدي تغلي هنحط الشعريه مع بعض. دلوقتي بعد ما حطينا الشوربه وظبطنا السمك بتاع الشوربه، سوري، بعد ما حطينا الشعريه. دلوقتي بعد ما ظبطت سمك الشوربه وحطينا الشعريه وظبطنا طبعا الملح بتاعها، بنحط عليها ملح وفلفل وكمون فقط حسب الرغبه بتاعه الحدوقيه. وطبعا معروف ان العدس يعني حبيبه الكمون. تمام كده هو ده السمك بتاعنا اللي احنا عايزينه. بنسيبها بس كده دقيقتين على النار تغلي، وبعد كده هنغرف ونرجع لكم. بعد ما غرفنا الطبق وبيتاكل مع عيش وبصل، اللي عايز يحط جنبيه ترشي، وبألف هنا وشفا. في ناس بتحب تحط حتة سمنة في الطبق بعد الغرف زي ما انتوا عايزين. في ناس ما بتحبش برضو زي ما انتوا عايزين. هو ده الشكل النهائي لشوربة العدس بتاعتنا النهاردة. يا رب تكون الوصفة عجبتكم، وبألف هنا وشفا. شكرا والسلام عليكم. وكده نبقى خلصنا الوصفة شوربة العدس. استأذنكم لو عجبتكم الوصفة سبسكرايب وشير ولايك، ولو ما عجبتكمش برضو سبسكرايب وشير ولايك. باي باي.